ولأن التسويق الرقمي كان مطلوب وما زال مطلوب بس بشكل متطور، عشان كده لازم يكون عندك معرفة عامة بكل التخصصات، لأن هم أكتر من تخصص، وبعدين تحدد أنت عايز تتخصص في إيه فيهم. تعالوا بينا نتعرف على التخصصات بتاعت الديجيتال ماركتينج، التسويق الرقمي، علشان نقدر نحدد إحنا هنحتاج لإيه منهم. أولاً Search Engine Optimization، هو مسؤول عن تحسين وجودك على محركات البحث، يعني بيساعدك تاخد مرتبة أعلى في نتائج البحث. يعني إيه أظهر في مرتبة أعلى في نتائج البحث؟ يعني واحد بيبحث عن كورس تسويق وانت موقعك محتواه كورس تسويق، فانت هتكون من أوائل الظهور ليه. ولكن الموضوع مش بالسهولة دي، انت محتاج تحليل ومذاكرة وبحث كتير علشان تقدر تختار الكلمات المضمونة اللي هتخليك تظهر في نتائج البحث العالي. ثانياً Search Engine Marketing، اختصاره SEM، بنستخدمه في ايه؟ لتحسين الإعلانات، لأنه هو بيتعرف على الفكرة العامة في الفيديو ويتعمق فيه. ثالثاً Social Media Marketing، واختصارها SMM، هو التسويق الخاص على منصات التواصل الاجتماعي، وبيتميز ببناء قاعدة كبيرة من العملاء اللي عندهم ولاء لشغلك، عشان كده تتواصل معاهم لتعلن عن منتجك أو خدمتك ولرفع الزيارات لموقعك. رابعاً Content Marketing، هو بيضم الكلمات الخاصة بالموقع بتاعك جوه المحتوى، وبيستخدم فيه ال SEM في الإعلانات عن موقعك، وبيستخدم فيه ال SMM لنشره على السوشيال ميديا. خامساً إيميل ماركتينج، بيعمل إيه الإيميل ماركتينج؟ هو التسويق بالبريد الإلكتروني، رسائل دعائية، قائمة مستخدمين ممكن تخصصها لاستهداف مستخدمين معينين كان اهتمامهم بالمنتج أو اشتروه قبل كده من موقعك، أو اهتمامهم بمنتج مشابه لمنتجك. سادساً فيديو ماركتينج، هو فيديو إعلاني، بيعمل إيه؟ بيقدم إعلان أو بيقدم معلومة أو بيشجع الناس تاخد قرار معين. سابعاً باكلينك، هو إيه الباكلينك؟ مثلاً أنت كنت كاتب موضوع عن حاجة مهمة ومفيدة لموقع تاني كبير فيه ملايين المتابعين، الموقع ده وهو بيبحث لقى الموضوع بتاعك مهم ومفيد لموقعه، فأخد اللينك من عندك وحطه في موقعه، وبالتالي هو استفاد وانت كمان استفدت ملايين المشاهدات. ثامناً جوجل أناليسيز، ده الجزء بيظهر لك أهمية البيانات والتوجيهات واستهداف المستخدم. بمعنى إيه؟ بمعنى تحليل أداء الموقع عشان تفهم وتشوف إذا في خلل تحله، وإذا شغال تمام، وإذا محتاج تطوير تطوره. وكمان بيديك ميزة مهمة، معلومات وبيانات المستخدم ومن أي جهاز ومن أي بلد بيدخل لك. تاسعاً أفلييت ماركتينج أو الأفلييشن، وده معناه بكل بساطة إنك بتاخد لينك المنتج من موقع ما وتحطه في قناتك أو موقعك وتاخد العمولة اللي حددها الموقع.